السلام عليكم. اليوم غادي نوجد معكم واحد الوصفه اللي هي ديال البرد اولا غريب. بالنسبه للناس اللي عندهم حساسيه وكيضربهم بزاف البرد هي مزيانه، وخصوصا في هذه الفتره اللي كيكونوا امراض ديال الريح في هذا الوقت. مزيانه بالنسبه للصدر اللي عطاتها لي واحد السيده الله يكثر خيرها. عندنا هنايا المكون الاول هو ديال الحمص، المهم تقريبا واحد الكاس ديال الحمص راه كلشي كيعرفو، ومن الاحسن الحمص يكون مقلي ويكون مسوس. من الاحسن يكون مسوس، تشريه مسوس اولا تقليه في الدار عندك، المهم ما تكونش فيه الملحه. وهنايا عندي زريعه الكتان، حتى هي راه كلشي كيعرفها. زريعه الكتان تقريبا واحد نص كاس صغير اولا 4 المعالق كبار. زريعه الكتان حتى هي راه كلشي كيعرفها، راه مزيانه. وعندي هنايا النافع وحبة حلاوه، انا خلطتهم مجموعين تقريبا معلقه صغيره ديال النافع، معلقه صغيره ديال حبة حلاوه. انا جمعتهم بجوج في دقه. وكلشي هادشي اللي كنقول لكم راه ديجا مقلي، كلشي مقلي. هنايا عندي السانوج، معلقه صغيره ديال السانوج او الحبه السوداء، معلقه صغيره. عندي هنايا 4 معالق ديال السكنجبير، 4 معالق صغيره. وعندي هنايا الزعتر حتى هو معلقه صغيره، لان هادشي هادشي مازال غادي نطحنو ان شاء الله. كما قلنا معلقه صغيره ديال الزعتر، كاس ديال الحمص، معلقه صغيره ديال النافع، ومعلقه صغيره ديال حبة حلاوه. انا مجمعتهم مجموعين. وعندنا هنايا زريعه الكتان تقريبا واحد نص كاس صغير. وهنايا عندي السانوج، الحبه السوداء معلقه صغيره. وطبعا 4 معالق ديال السكنجبير، تكون غير 4 معالق. ان شاء الله انا غادي نطحن هاد المكونات كاملين ونرجع معكم نكمل الطريقه. هما العناصر ديالي بعد ما طحنتهم. ها هو الحمص كما كتشوفوه طحنته مزيان. ها هي زريعه الكتان حتى هي طحنتها، حبه حلاوه والنافع مطحونين. هنا السانوج او الحبه السوداء حتى هي مطحونه، الزعتر والسكنجبير. دابا هاد العناصر غادي نخلطوهم، غادي نديروهم في اناء. الطريقه اللي غنديرو بحال الطريقه ديال سليلو، كنخلطوا هاد العناصر كامله. كلشي كيعرف السفوف او سليلو، المهم كل واحد شنو كيقول ليه. ها كنزيدوا عليه النافع وحبة حلاوه، كنزيدوا زريعه الكتان، الحبه السوداء او السانوج، الزعتر، السكنجبير. كما كتشوفوا هاد العناصر كنخلطوها مزيان باش تندمج. ثم الا بغيتو تضاعفوا هاد العناصر ممكن. باش كنخلطوهم بزيت العود، زيت البلديه. كيجي على الطريقه ديال السفوف وسليلو. اللي بغى يدير شويه العسل ممكن. من الاحسن ما ديروش الحلاوه، من الاحسن. اللي بغى يدير شويه العسل ماشي مشكل، ولكن بالنسبه للسكر سنيده من الاحسن بلاش. يعني الطريقه هي هذه، بلا سكر بلا حتى حاجه. كنبقاو على هاد
كنبقاو كنخلطوه حتى يندمجوا هاد العناصر مزيان. كما كتشوفوا هو السوف ديالي دابا وجد، اللي هو عباره عن الحمص هو الاساس. كاس ديال الحمص كبير، تقريبا واحد نص كاس صغير ديال زريعه الكتان، معلقه صغيره ديال السانوجه والحبه السوداء، راس معلقه ديال السكنجبير، معلقه صغيره ديال النافع، معلقه صغيره ديال حبه حلاوه، اشنو معلقه صغيره ديال الزعتر، نتمنى ما نكونش نسيت شي حاجه ديال الزعتر. وهادشي كله كيتقلى وكيطحن، وكنخلطوا هاد العناصر على شكل سفوف او سليلو كما كتشوفوا. ومن بعد كنخلطوهم بالزيت البلديه او زيت العود، وكنحصلوا على هاد الطريقه هادي كما كتشوفوا. ايوا كناخذوا تقريبا واحد المهم هو ما كيتكلش بنهار، بالنسبه لي كيكون فيه السدر ولا مريض فيه الكحه والرواح، ولا كياخذ معلقه كبيره بالليل او معلقه كبيره بالليل او لا حتى الجوج ماشي مشكل، ولكن ملي تيبغي ينعس باش ما يضربوش البرد غير ياكلوا وينعس. ومن الاحسن يشرب عليه كاس ديال الزعتر. كاس ديال الزعتر ها هو وجدتو، درت فيه الزعتر لداخل باش يبان لكم مزيان. كما كتشوفوا كاس ديال الزعتر يكون مسوس، من الاحسن الا بغيتو تعطوه للدراري الصغار بحال دابا ديك معلقه صغيره. كتزيدوا شويه ديال السكر في الزعتر، حيت الدراري الصغار ما كيبغوش يشربوا شي حاجه اللي حاره. المهم الاهم هو حتى تبي تنعسوا عاد كتاخذوا معلقه وتشربوا الكاس ديال الزعتر. اللي ما عندوش الزعتر ممكن يشرب شاي طبيعي، كاس ديال اتاي ولكن بدون سكر، من الاحسن بدون سكر طبيعي، ما يكون فيه لا نعناع لا حتى حاجه، غير اتاي بوحدو. ايوا نتمنى تعجبكم الوصفه وتجربوها، ونتمنى الشفاء للجميع ان شاء الله، ونتمنى يبعد علينا الله هاد الامراض اللي كاينه دابا. نتمنى تجربوا هاد الوصفه ان شاء الله، واللي مريض الله يشافيه.